وإنه يأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأهدافها. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟